إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. अपनी आंखें बंद रखेंगे ताकि आपकी तवज्जो इधर उधर ना हो। आंखें बंद करके हाथ घुटनों पर रखेंगे, पूरी तवज्जो से सुनेंगे इंशाअल्लाह। महसूस करें कि तिलावत कुरान करीम हो रही है और अल्लाह ताला के फजल से इंशाअल्लाह अल्लाह ने इसी कुरान की तिलावत के बदले में अल्लाह ने हमें इंशाअल्लाह शिफा देनी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل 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 ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين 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 وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر
بكل ساحر. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون، ولو كره المجرمون، ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم، من بعد إيمانكم، من بعد إيمانكم، من بعد إيمانكم كفارا حسدا، من بعد إيمانكم كفارا حسدا، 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 من بعد إيمانكم كفارا حسدا، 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 من بعد إيمانكم كفارا حسدا، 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 حسدا. الله أكبر، الله أكبر من كل حاسد. الله أكبر، الله أكبر من كل حاسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل عائل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل عائل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر، من كل ساحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر، من كل ساحر، من كل عائن، من كل عائن، من كل عائن. الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر، من كل ساحر، من كل ساحر، من كل ساحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل عين، وبرد العين، ووصل العين، ومن كل عين لامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل ساحر، ومن كل عائن، ومن كل عائن، ومن كل عائن، ومن كل عائن، ومن كل عائن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر الله أكبر. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، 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 حسدا من عند أنفسهم. दूंगी इसका मतलब तू जिन्नी है। जो भी है ना तेरा आज मैं कतबा करता हूँ। حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم। सलमान उधर कोयला थे वो बखूर लेके आए जल्दी। حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا، فاعفوا واصفحوا، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. क्यों न चला? क्यों? तकलीफ होती है तो मैं तुम्हें तो खुशी देने के लिए बैठा हूँ। तुम्हें खुशी नहीं, तुम्हें तकलीफ दे दी। कमरे से चला गया। कमरे तुझे पता ही नहीं चलेगा कब फोन आया पता। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. رقية الإخراج अपने अपने मैदे के ऊपर हाथ रखें और तवज्जो से तिलावत करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخرج إني لك من الناصحين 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 والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 والله مخرج ما كنتم تكتمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاخرج إنك من الصاغرين فاخرج إنك من الصاغرين فاخرج إنك من الصاغرين فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم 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 وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها
بجنود لا قبل لهم بها فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم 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 منها أذلة وهم صاغرون منها أذلة وهم صاغرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم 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 والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات. أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج छोटे बच्चे हैं इनको बाहर ले जाओ छोटे बच्चों को बाहर ले जाओ. أن أخرج ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم الله ولي الذين آمنوا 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 يخرجهم من الظلمات إلى النور يخرجهم من الظلمات إلى النور
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم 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 من النور إلى الظلمات. كده عنها يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله آيات الله رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور من الظلمات إلى النور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت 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 وتخرج أشهد أن لا إله إلا الله.